السلام عليكم ورحمة الله، اهلا وسهلا، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ في هذا الفيديو بغيت نهضر على حاجة وحده. شنو هي الحاجة اللي غتخلي ال couple ديالك في الزواج، او لا نتوما في الخطوبة، او لا نتوما في التصاحب؟ انا ماشي هنا شيخ باش نقول لك تصاحب تزواج وداكشي. كنتم مصاحبين اختي وريه باب الدار، انت راجل طلب ليها l'adresse ديال الدار. هادشي نحطوه من هنا، ندوزو للحاجة الاخرى. شنو هي؟ هي شنو اللي غادي يخلي علاقتكم تنجح؟ شنو هما الحوايج اللي غادي يخليكم ت avancer و؟ غنهضروا على اهم حاجة. اهم حاجة هي التواصل، la communication. شي الا كنتو ناس اللي كتبقاو تجاهلوا بعضياتكم، الا كنتو ناس اللي كديروا الصمت العقابي، الا كنتو ناس اللي كتبقاو تحاربوا بعضياتكم بانه ما تواصلوش، هادشي غادي يلعب ضدكم وضد ولادكم، وغادي يخليكم دوزوا اشهر واعوام من الضياع وما كتستغلوش الفرص ديال بعضياتكم في كلشي، في les détails كاملين، في الصيف، في التسافير، في العلاقة الجنسية، في الماكلة، في المقضيه، في كلشي مطلوب التواصل، في المشاكل العائلية، في المشاكل اللي كتجي على غفلة الى غير ذلك. شوف، ما كايناش شي دار ما فيهاش مشاكل. بزاف الناس كيقول لك عرفتي انا عندي شي مشاكل spécial في الدار. ما كايناش شي دار ما فيهاش مشاكل spécial، وكل واحد عنده بصمة ديالو وكيعيش واحد المشاكل، وعلى حسب النظرة كيفاش كيشوف هذوك المشاكل دايرين. ولكن حنا هنا باش نهضروا على ال couple، ce qui fait الله يخليكم اهم حاجة ومن النقط المهمين هما المشاكل ما كنتناقشوش فيهم في الدار، حيت كيكون عدم احترام الاولى. ثاني حاجة، حيت واحد فيهم تينوض وتيقول لك لا حكا الكوزينة، على الاخر لا حكا بغيت نجاوب، انا لا بنمشي للطواليت، لا انا هذا. يكون بنادم غادي للطواليت لابس مزيان، خارج في القهوة جالس شاد العصير، شادين قهوة المسائل، وجالسين كتهضروا بعقلكم والناس دايرين بكم وانتم كتهضروا بشوية. ماشي الدار شوية شوية كيبدا يطلعوا الغوات تما تيسمعوكم القناة ما عرفت شنو. D'accord؟ Ce qui fait المبتغى من هادشي كامل هو انه تكونوا ناس اللي كتقلبوا على التواصل، حيت راه الا كنتي ناس اللي كيهرب من la communication راه ما غتوصلش للحل. علاش الله عطاك عقل؟ باش تلقى الحل. سهلة، عقل حل، عقل حل، عقل حل، ماشي عقل تحليل في المشكل، عقل تحليل في المشكل. فهمتي؟ وعلاش درتي هكا، وعلاش عوجتي عينيك هكا، وكنتي ناوي هكا وما درتيش هكا. لا شباب، الله يجازيكم بخير. نتوما هنا باش تطوروا من العلاقة ديالكم، نتوما هنا باش تغاضاو على شي حوايج، نتوما هنا باش تحسنوا من الطرف الاخر، نتوما ماشي هنا باش تبدلوا الاخر، لا. نتوما ماشي هنا باش تكرفصوا الاخر، لا. نتوما ماشي هنا باش تخدموا عقلكم باش تهبطوا من الاخر، اولا باش تخليوه يدوز من مراحل اللي هي صعيبة في حياته، اولا باش تخليوه في خدمته يكون مرزد، اولا في خدمتها تكون ما دايراش، اولا في دارها تكون ما مقداش. ولوح داك الحمل كامل، لوح ديك السيدة وهي باقي عندها المسائل ديالها، اولا انت لوح داك الحمل كامل داك السيد هو باقي عنده المسائل ديالو. الله يخليكم قلبوا على la solution. مهم بزاف انني نكون انسان كنقلب على التواصل. راه la plupart ديال الناس اللي كيوصلوا للمحاكم والطلاق هما الناس اللي ما عندهمش التواصل. Après انا متفق مع couple غادي يطلق في شهرين، 3 شهور، 6 شهور، وما متفقش مع couple غادي يطلق من بعد je sais pas واحد 20 عام ولا 10 سنين ولا je sais pas. D'accord؟ Après ديك الساعات بنادم راه كيولي فاش كتوصل 20 عام 30 عام ديال الزواج، 18 عام 15 عام، صافي راه يصبر على قبل الاولاد نيت، خلاها على قبل الاولاد نيت. بلاص ما ولاد كيجيو يزورو هنا ويزورو هنا، خليهم يجيو يزوروكم قادين. D'accord؟ ولكن باش توصل صافي الحياة مشات، وشحال من حاجة درتيها، باقي الحال دير بزاف ديال الحوايج، ولكن ما تهرش الحاجة اللي كان خاصك ديرها من شحال هادي وتاخذ عليها القرار من شحال هادي. حيت المشكلة على انه انسان كيشد من والديه الزوين والخايب. هادي c'est une formation اللي كتشوفوا هنا، sortir de sa zone de confort. D'ailleurs زهره باقي لينا فيها الحصة الثالثة والرابعة. هاد la formation هادي اللي vraiment كتحط لكم، هادي الحصة الاولى اللي كتحط لكم بالقواعد ديالها كاملة باش الانسان يطور من راسو الى غير ذلك، ماشي فابور بالخلاص، وكتمشي فيها بالمستوى ديالك، كدير pause وتزيد وتحبس كيما بغيتي. D'accord؟ Donc باش نرجعوا revenons à nos moutons، باش نرجعوا للموضوع اللي كنا كنهضروا عليه واللي هو التواصل اللي هو الزواج. راه c'est un engagement الشباب، وعاوتاني على نيتكم ترزقون. انت فاش كنتي بتزوج شنو هي النية ديالك؟ خاص تكون النية ديالك هي. الجنة. باش تتزوج باش تمشي للجنة، باش تتزوج باش تلقى الجنة، باش تلقى الله تعالى. غتزوج ان شاء الله باش تبدل حياتك، باش تزيد القدام في حياتك، باش انت يكون راجل سند ليك، باش انت تكون واحد المراة سند ليك، d'accord، باش تسمعوا لبعضياتكم، ماشي للمشاكل كلها. راه كاينين شي حويجات اللي كيبقاو شخصية شباب، OK. Donc نتوما انا باش تاخذوا قرار عاوتاني باش ما تبقاش غير كتهضر، ماشي انت مشاكل ديال عائلتك وباك وامك وداكشي تمشي تبقاي تعاوديهم لراجلك، ماشي انت مراتك حداك تمشي تبقاي تعاود لها مشاكلك ديال باك وامك وديال عائلتك وتصيلتكم. لا، ما تغلطش هذاك الغلط. انت هنا باش تحافظ على واحد العلاقة، انت هنا باش دير اللي عليك، انت هنا باش ت avancer، انت هنا باش تقدم المساعدة، انت هنا باش تعطي الحب، الامان، الاستقرار، الطمانينة، وانتم هنا باش تعلموا. Donc التمسوا لبعضياتكم العذر باش انه انسان يبقى يتعلم بشوية بشوية avancer، d'accord. Après شباب، كيوصلوني بزاف ديال الحالات ديال الناس اللي vraiment كاينين واحد les couples اللي تتشوف فيهم ما بقاش الحل، كتقول هادو صافي الحل الوحيد اللي عندهم هو الطلاق. كتقول مثلا كنقولها انا، كيقولوها كاع الناس اللي دايرين بهم، وفي الاخر هذاك ال couple كيرجعوا كيلقاو الحل وكيرجعوا. وفاش جاو شكاو عليك عطاو كاع الاسباب انه راه هادشي ما غيمشيش بقاد، وهو كذلك وهي كذلك، وفي الاخر رجعوا كي داروا ليها وكلشي ولا خايب وهما ولاو مزيانين. هادشي اللي كيوقع مع العائلات مع بعضياتهم. Donc الله يجازيكم بخير، تفاداو نتوما، تفاداو فاش يوقعوا مشاكل تمشيو تشكيو على شي حد، و surtout العائلة، surtout العائلة. بالتجربة ديال 10 سنين ديال القراية، ديال 10 سنين ديال التجربة، و جاو عندي بزاف ديال الحالات اللي شفت فيهم هادشي واللي ندموا حيت هضروا، حيت خسروا، حيت هرسوا، d'accord، حيت قطعوا هذيك العلاقة، حيت السبب ديال انه ولات العائلة كتكره داك الراجل كانت هي ديك المراة وندمات. السبب انه ديك العائلة كرهات ديك الزوجة كان هو داك الراجل وندم. نفكر ثم نفكر ثم نفكر انني ما نعاودش اسرار والمشاكل اللي عندي في الدار، والا نتحمل المسؤولية ونخلص. ماشي نخلص بالفلوس، بعض المرات راه نخلص بالوقت، بالجهد، بالنعاس ما كاينش، بالهضره كدور، بواحد النهار الهضرة غدور وغترجع ليك لظهرك تاني. داكشي vraiment صعيب وداكشي كيتأول، حيت الناس فاش كتسمعك كتقول هذا قال لي شوية راه غادي يكون كيدير كثر، والناس كتزيد فيه. Donc الله يجزيكم بخير. الا كانت هذا الفيديو كنهضروا فيه على التواصل ما بين الازواج، حاولوا بلاصة ما تمشي تهضر مع البراني هضر مع مراتك، هضري مع راجلك. كونوا نتوما هما السند، كونوا نتوما هما السبب ديال الصلح، وخليو الاسباب الاخرى تكون هي اخر الاسباب ان شاء الله الرحمن الرحيم. ولكن حاولوا تخرجوا تهضروا في مشاكلكم على برا، قلبوا على حلول، ديروا مجهود، قدموا حب، ديروا مجهود، قدموا حب، ديروا مجهود وقدموا حب. حيت نتوما في علاقة زوجيه هادشي اللي مطلوب. حيت الوقيته فاش غتخلص فلوسك وغتمشي للسينما، فاش غادي تدخل للسينما غادي يطلع لك sécurité يقول لك سمح لنا بلاتي حنا دابا نطلقوا لكم الفيلم، راه غير دابا السيد الفوق هو كيصاوب، واحد الساعة غادي يخرج واحد اخر غادي يقول لكم واخا سمحوا لنا بلاتي راه غير الضوء قطعوا علينا، وخويا الله يرحم والدينا اجي نتفرج فيلم، ما جيش بقى تشكي عليا راني خلصت، مخلص 70 درهم ولا 65 درهم. Car donc العلاقة الزوجية علاش دخلنا ليها؟ لاش دخلت لها على قبل علاقة جنسية، donc غنلقى علاقة جنسية. دخلت لها على قبل كلمة حب، donc غنلقى كلمة حب من الطرفين. دخلت ليها باش نلقى الصبر، donc غنلقى الصبر. دخلت لها باش نلقى انه انسان معايا، غنلقى انسان معايا باش نتعاونوا. لكن ما دخلتش باش نلقى انسان فيه بزاف العيوب وانا خصني نبدلهم. لا، الدور ديالك ماشي باش تبدل داك الانسان، الدور ديالك هو تقول لداك الانسان شنو هما دوك العيوب اللي هو كيديرهم معاك، حيت بزاف الناس فيهم بزاف العيوب ولكن ما تيديرهمش في ديورهم. D'accord، على الرجال ما كيسبوش راه كيسبوا، كيفاش كيدخل للدار ما كيسبش. OK، المراة وكذلك فاش كتكون مع صحاباتها راه كتكون كتسب كتضحك، ولكن مع ولادها وعائلتها ما كتسبش. OK، ce qui fait شنو مطلوب هنا؟ على انه العلاقة الزوجية يتحط فيها داكشي اللي خصو يكون في العلاقة الزوجية. والاخطاء حنا ماشي معفيين من الاخطاء، حنا باش ن développer يو منهم وبشويه بشوية. كل volet علاقة جنسية نطوروا منها، نعودو نديروها في هذا الشكل. التواصل نعودو نخرجوا، تسافير نعودو نسافروا، نناقشوا فين نعودو نسافروا باش نديروا كذا وكذا وكذا. ما كنسافروش نعودو نهضروا، نجمعوا باش نعاودو نسافروا. الحوايج ها كيفاش غادي نعودو نتصرفوا معاهم باش نعودو نشريو الحوايج الى غير ذلك. الخروج ها كيفاش غادي نعودو نخرجوا ونتناقشوا باش كل واحد فينا يكون راضي على داكشي اللي كنديروه حنا كعائله مجموعين. D'accord، في هذا الفيديو ركزت لك على هادشي. كان معاك ال coach بوزيدي. ما تنساش انك ت abonner، خلينا commentaire ديال واحد الفيديو غنهضروا عليها من بعد. كان عندك شي اعانه، كنتي كتعاني من شي مشكلة ولا عندك شي حاجة بغيتي نهضروا عليها، خليها لنا في commentaire، غنهضروا عليها في الفيديو الجاي ان شاء الله. كنتمنى التوفيق. انا فرحان حيت واخا الناس قلال كيتفرجوا ماشي مهم، قد ما مهم انه تستافد والمعلومه توصل، حيت ماشي مهم يكونوا تيتفرجوا فيك 7000 7000 7000 راه والو، نقدروا واحد 7 مليون وفي الاخر تحت فيهم ما كتبدل فيه شي حاجة، او اللي كانوا كيتفرجوا جوج الناس وواحد كيمشي كيطبق. D'accord، وهنا عندنا الاجر وهادشي اللي بغينا، كنديروا هادشي لله في سبيل الله بدون مقابل. كنتمنوا التوفيق، الله يستر الامور الشباب، الله يعاونكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.